فضيلة الشيخ أبو الحسن الندوي حول مستقبل التضامن الإسلامي، فليتفضل سيادته. حرمة مكة والمدينة، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين محمد وآله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذق من عذاب أليم. حضرة الرئيس الجليل سماحة الشيخ عبد العزيز عبد الله الباز، حضرات السادة، لي شرف كبير في أن تكون لي هذه الكلمة، أن أتحدث في موضوع هو في صميم الدين الإسلامي وفي صميم الشعور الإسلامي، وله حساسية كبيرة وصلة عميقة بمستقبل الإسلام والمسلمين وبمركز هذا الدين، والذي يدل على عالمية هذا الموضوع وإنسانيته، وأن يتولى هذه الكلمة هندي ينتمي إلى شبه القارة الهندية، فهذا يدل على ما لهذا البيت وما للبلدين المشرفين مكة المكرمة والمدينة المنورة من مكانة في قلوب المسلمين. إخواني، إذا كان هنالك مقياس حرارة وبرودة بيرومتر، ولا أتحدث بشيء جديد، ولا أدعي أنني أزيد في معلوماتكم أن القرآن معجزة جملة وتفصيلا. إن القرآن كل آية منه معجزة، والآية التي تلوتها أمامكم ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذق من عذاب أليم معجزة قرآنية كاملة، لأن تاريخ العالم في القرن السادس المسيحي إلى القرن السادس المسيحي والقرن السابع المسيحي الذي كان فيه بعثة الرسول صلى الله عليه وسلم لم يعرف من الهجوم إلا الغزو السافر، ومنه هجوم أبرهة على مكة التي تضمنت هذه القصة الخالدة سورة الفيل. فيقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر كيف فعل ربك، بسم الله الرحمن الرحيم، ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل، إلى آخر السورة. ولكن هذه الآية معجزة لأنها تنبئ عن نوع جديد من الهجوم على الحرمين الشريفين، ليس غزوا سافرا، ليس حربا شعواء، ليس هجوما عسكريا فقط، مخططات بعيدة المدى عميقة الجذور، وتحديات وتصميمات. هذا ما لم يعرفه العالم القديم، ولكن القرآن حدث بقوله: ومن يرد فيه بإلحاد بظلم. إنما أولا القرآن يشير إلى من يرد فيه بإلحاد، فكما قال علماؤنا إن المعصية يؤاخذ عليها في كل بقعة من بقاع العالم، ولكن هنا في مكة المكرمة ما يؤاخذ على إرادة المعصية، كما ذهب إلى ذلك سيدنا عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه، لذلك آثر لإقامته الطائف، قال: إنني أخشى الله لأن الله سبحانه وتعالى يؤاخذ على إرادة المعصية. فهنالك مخططات رهيبة، مخططات دقيقة لامتهان، لإهانة الحرمين الشريفين المؤامرات. ولم يكن عصر البعثة عصر المؤامرات السياسية وعصر المؤامرات الفكرية، ولكن هنالك مؤامرات سياسية ومؤامرات فكرية جديدة لم يحلم بها إنسان العصر القديم، ولكن الله سبحانه وتعالى أنبأ بذلك في هذه الآية المعجزة القرآنية، فقال: ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذق من عذاب أليم. إن حرمة مكة والمدينة حرمة ثابتة راسخة متوغلة عميقة الجذور في قلوب المسلمين جميعا. واسمحوا لي أن أنشد لكم بيتا من أبيات شاعر الإسلام الدكتور محمد إقبال
فهنا من السادة الذين ينتمون إلى شبه القارة الهندية ويتذوقون أردو لغة إقبال، هم يتذوقون هذا الشعر، وبذلك تعرفون مدى شعور المسلمين، حساسية شعور المسلمين نحو الحرمين الشريفين. يقول الدكتور محمد إقبال: एक हो मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए, एक हो मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए, नील के साहिल से लेकर ताबखा के काशगर। एक हो मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए, नील के साहिल से लेकर ताबखा के काशगर। يجب أن يكون المسلمون يدا واحدة وصفا واحدة لحماية الحرمين الشريفين من شاطئ النيل في أفريقيا وفي مصر إلى أرض كاشغر. فشعور المسلمين نحو الحرمين الشريفين شعور دقيق عميق حساس، وهو يستبق بالصبغة الدينية. وأنا أقول أنه ما دام هذا الشعور فإنه لا خطر على الحرمين الشريفين، وإنني أقول بكل ثقة بحكم وجودي في شبه القارة الهندية وولادتي فيها ومعرفتي لتاريخها ومعرفتي للمراحل التي مر بها هذا الجزء من العالم الإسلامي، أن الذي حمى الشعب المسلم الهندي بصفة عامة من الوقوع من الاستهداف لكثير من المؤامرات، وخصوصا للتيار القومية الهندية العنيفة، هو شعورهم نحو الحرمين الشريفين وحبهم العميق له، حتى أن كل إنسان كل مسلم في شبه القارة الهندية يستطيع أن يفدي نفسه وروحه وما يملكه للحرمين الشريفين. وهنالك مجموعة من أقوى المجموعات الشعرية في لغات العالم الإسلامي قاطبة فيما قيل في مدح الرسول صلى الله عليه وسلم وفي الحنين للحرمين الشريفين. وأنا أقول بحكم دراستي المقارنة للغات والآداب الإسلامية، آداب العالم الإسلامي، أنه لا يوجد شعر أقوى مما قيل في شبه القارة الهندية في مدح الرسول صلى الله عليه وآله وسلم وفي الحنين إلى الحرمين الشريفين مثل ما قيل في شبه القارة الهندية. وقد شعر بذلك القوميون المتطرفون المتزمتون من الشعب الهندوسي، حتى أنهم يتهمون المسلمين أن حبهم للحرمين الشريفين يفوق حبهم ووفائهم لوطنهم لبلادهم الهندية. ونحن لا نعتذر أبدا، لم يعتذر مسلم ولم يستحي ولم يخجل ولم يدفع هذا كاتهام، بل قبله بالراس والعين وقال: نعم، نحن نفدي بأرواحنا وبمهجنا وبأهلنا وبأبنائنا وبكل ما نملكه من نفس ونفيس للحرمين الشريفين. وكان للدفاع عن حركة الخلافة العثمانية في الهند. كما تعرفون أن الهند كانت تغلي كالمرجل، كانت هنالك زوبع، كان هنالك عاصفة هجاء لم تشهد البلاد ولم يشهد التاريخ الأخير للعالم الإسلامي عاصفة أقوى من هذه العاصفة، ولكن الدافع الحقيقي من وراء هذه العاصفة كان حماية الحرمين الشريفين والدفاع عن المقدسات الإسلامية. وهكذا عرف الشعب التركي. فقد قيل لما قرر قادة الأتراك أن نرفع أيدينا عن حماية الحرمين الشريفين، لأن القضية قد أصبحت معضلة، وأن لا نستطيع، لا نملك حولا وطولا، وأن المملكة متسعة. لما قرروا أنه لا مسؤولية علينا فيما يتعلق بحماية الحرمين الشريفين، فنكلوا أمرهما إلى الله تبارك وتعالى. لما أخبر بذلك سلطان التركي الخليفة العثماني قال: كيف يحارب جنودنا؟ ما هو الدافع لجنودنا لعساكرنا للاستماتة في سبيل الجهاد، في سبيل النضال والدفاع عن الخلافة العثمانية، ما دام قد حرمنا من حماية الحرمين الشريفين؟ فيجب أن تبقى وأن تتأصل وأن ترسخ وأن تنمو وتزيد وتقوى وتستفحل هذه الغيرة للحرمين الشريفين. فإذا فقد المسلمون، لا قدر الله، لا سمح الله بذلك، إذا فقد المسلمون غيرتهم للحرمين الشريفين وسمحوا للطاقات، للقوى وللمنظمات غير الإسلامية
التي لها عندها مخططات رهيبة عن مستقبل الحرمين الشريفين وعن تدبيلهما وعن السيطرة عليهما. فإذا فقد المسلمون هذه الغيرة فهنالك الخطر الكبير على الوجود الإسلامي، ليس على الوجود الإسلامي في الحرمين الشريفين ولا على القوى المنظمة المسؤولة عن حماية الحرمين الشريفين، بل الوجود الإسلامي قاطبة في العالم الإسلامي. فنحن بكل ما عندنا من حول وطول ومن تفكير ومن تصميم ومن عزيمة ومن إيمان، من بقاء إيمان، نحمي الحرمين الشريفين بكل ما فيهما مما يعتز به الإسلام والمسلمون. وإن الله تبارك وتعالى قد وصف الحرم بقوله قياما للناس. قياما للناس كلمة عميقة المعاني، لا يمكن أن قلت في مناسبة لائقة في بلدي لخنو وفي ندوة العلماء، في رحاب ندوة العلماء بحضور إمام الحرم الشيخ عبد الله بن سبيل حفظه الله، ووجود معالي الأمين العام، أنه ما يمكن أن تنقل هذه الكلمة بروحها وبقوتها لا لغة غير عربية أبدا، قياما للناس. فهنالك مصالح بشرية مرتبطة بوجود الحرم الشريف، بوجود البيت العتيق. هنالك مصالح غيبية ومصالح إنسانية بشرية عامة، ومستقبل الإنسانية مرتبط بوجود الحرم، ببقاء الحرم على أصله الإبراهيمي، على روح الإبراهيمية، وعلى المبادئ والغايات التي دفع سيدنا إبراهيم إلى بناء البيت. فيجب أن نكون غيارا على الحرمين الشريفين، وأن لا نزال نحمل هذه العاطفة الجياشة الدافقة، وهذا الحب المتدفق السيال، هذا الحب الذي لا يعرف حدا إلا الحدود الشرعية فقط فيما يتعلق بالحرمين الشريفين. وأنا أبشركم أن لا يزال المسلمون في أنحاء العالم التي أعرفها والتي كان لي شرف زيارتها وشرف التعرف بها، لا يزال المسلمون لا يزالون يحملون تلك غيرة على الحرمين الشريفين، وإنهم يتقربون إلى الله ويدينون الله بحب هذا البيت وبحب الحرمين الشريفين، بحب مكة المكرمة ومدينة الرسول المدينة المنورة صلى الله على صاحبها وسلم. هذه كلمتي، وأنا أشكركم على أنكم أتحتم لي فرصة التحدث في هذا الموضوع الذي يتقرب إلى الله بالعناية به وبالحديث عنه وبالتفكير فيه، وفي تقديم ما خبلني الله من طاقات ومن صلاحيات لحماية الحرمين الشريفين، وكلنا يد واحدة. وأنا أكرر ما قاله الدكتور محمد إقبال وأختم كلمتي هذه: एक हो मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए नील के साहिल से लेकर ताबका के काशगर, يجب أن يكون المسلمون يدا واحدة وصفا واحدة لحماية الحرمين الشريفين من شاطئ النيل الأزرق إلى أرض كاشغر في الصين وفي تركستان. وأرجو الله أن يحمي هذا البيت. وأكرر ما قاله سيدنا السيد عبد المطلب سيد قريش وجد الرسول عليه الصلاة والسلام، وخير ما يختم به هذه الكلمة المتواضعة، وأنا أقوله في أواني وفي مكانه وفي مرمى سهم من المكان الذي لعله قال فيه سيدنا السيد عبد المطلب سيد قريش، قال: إن للبيت ربا يحميه. وأنا أختم كلمتي هذه بقول سيد قريش التي صدقها الله تبارك وتعالى لما قال له: أنت تفكر، أنت تبحث معي في إبلك، في الإبل التي انتهبت وسرقت، ولا تكلمني، لا تتشفع إلي، ولا تريد مني استئناف نظر فيما يتعلق ببيتكم الذي تقدسونه وتتعبدون فيه. فقال: إن للبيت ربا يحميه. فأنا أقول صارخا، أرفع صوتي عاليا، وإن كان هذا الصوت لا يسمع إلا في هذا المكان المحدود، ولكني أرفع صوتي مؤمنا بأنه سيبلغ آفاق السماء، وأقول لأعداء الحرمين الشريفين: إن للبيت ربا يحميه،
كذلك كان وكذلك كائن وكذلك سيكون إن شاء الله تبارك وتعالى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا لسماحة الشيخ أبو الحسن الندوي على هذا العرض القيم الذي قدمه لنا على حرمة مكة المكرمة. صانع الله.